Oui, je les ai accompagnés à l'école. يجوزوا ان شاء الله ال brevet بالنجاح ان شاء الله. Et je les donné des conseils, ما تخافوش، c'est juste un simple examen. C'est comme la sixième، كيما جوزتوا la sixième جوزوا ال brevet. وعطينا لهم des conseils، مراجعة، راجعوا الحمد لله. لهم un bonbon de chocolat، درتو لهم في la trousse. قلت لهم قبل ما تبداو كلوا le chocolat pour vous donner، ils ont pris un peu de la vitamine C، hein، باش يكون عندهم l'énergie un petit peu. Et c'est tout، هذا ما كان مدام. احنا on les a encouragés، جبناهم on les a encouragés، يشرب قهوة حليب كيما d'habitude، و logiquement اللي قرا كاع السنة normalement باذن الله ينجح. هذه هي يماه البارح كانت stressée على جالو، الماء والسكر، un bonbon، la vitamine C pour l'encourager، voilà هذا ما كان الاخت، والتوفيق من الله، هذا ما كان، وربي ينجحهم كاع ان شاء الله. كاع les familles algériennes عندنا هذوك les traditions، درت لها حاجة حلوة، السكر، باش جبتها لهنايا باش تجوز. والبارح درت لها الخفاف، des traditions، voilà هذه هي. ان شاء الله الدراري كاع ان شاء الله ربي يوفقهم ويديروا لهم اسئلة في المستوى. انا عندي وليدي راح يجوز الامتحان تاع شهادة التعليم المتوسط. جينا هاد الصبحية، جيت نساندو خاطر شفته شوية مقلق، شوية stressé، donc نعطي له نصائح كيفاش لازم يتعامل مع الامتحان تاعو، كيفاش لازم يقرا، ما لازمش يتقلق، ما لازمش يخرج. اذا عطاو له ساعتين لازم يقعد ساعتين. معناتها هاد الاساتذة اللي داروا الامتحانات ولا المفتشين راهم على بالهم واش راهم يديروا، donc لازم التركيز، التركيز ثم التركيز.